جمع كتاب الأجبية لأول مرة في كتاب واحد نحو القرن التاسع الميلادي، وده بتشهد عنه عشرات المخطوطات القبطية القديمة. لأنه إن كان لدينا بعض الشواهد المتفرقة اللي بتوضح لنا إنه صعب إن احنا نحدد بدقة كيف تطور طقس صلوات السواعي في الكنيسة القبطية، إلا أن المصدر المأمون اللي نقدر نعتمد عليه في هذا الموضوع هو مجموعة مخطوطات وجدت في الفيوم مدونة بالقبطية الصعيدية، بترجع إلى نهاية القرن التاسع الميلادي. عثر عليها رجل أمريكي اسمه بيير بونت مورغان، ونقلها إلى مكتبة أصبحت معروفة باسمه في مدينة نيويورك من كثرة المخطوطات اللي قدر ينقلها من مصر ويوديها أمريكا. المخطوطات دي حللها ونشرها العالم الألماني هانز كيك اللي عاش لحد سنة 1998 ميلادية. ولا نعرف حتى الآن أي أحداث أو مصادر موثوق بها سابقة على هذه المجموعة تخدم تلك الفترة ويمكن الاعتماد عليها. المخطوطات بتاعت بيير بونت مورغان دي أشهرها بالنسبة لنا إحنا كأقباط هو المجلد ال13 والمجلد ال14. المجلد ال13 ده بيعود تاريخه لسنة 892 ميلادية، يعني أواخر القرن التاسع الميلادي، وتم اكتشافه سنة 1910. ومن الثابت أن النص القبطي الصعيدي هو أقدم من النص القبطي البحيري، كما أنه لا يوجد نص ليتورجي قبطي باللهجة الصعيدية يعود تاريخه إلى ما بعد القرن التاسع الميلادي إلا ما ندر جدا. بعد القرن التاسع ولحد ال13 بيبقى المخطوطات مكتوبة بالقبطي البحيري. أقدم مخطوط بيحوي صلوات السواعي في كتاب مستقل في الكنيسة البيزنطية بيحمل رقم 863 يوناني، وده محفوظ في مكتبة دير سانت كاترين بصحراء سيناء، وبيعود إلى القرن التاسع الميلادي. المخطوط ده بيحوي ترتيب صلوات السواعي بحسب الطقس الأورشليمي القديم. اللي عمل هذا الطقس مجموعة رهبان عاشوا في دير قريب من أورشليم اسمه دير مار سابا في القرن الخامس السادس الميلادي، يعني عاش من 439 إلى 532 ميلادية. في هذا المخطوط الموجود في هذا الدير بنلاقي فيه أن قطع السواعي هي القطعة الأولى فقط يعقبها الثيوتوكية اللي هي الخاصة بوالدة الإله. قطع السواعي في الأجبية تبقى القطعة عند الأباط الثالثة والسادسة
خاصة بالست العذراء. القطعة موحدة بين البيزنطيين وبين الأقباط في هذا الأمر. القطعة الأولى، وبعدين الثانية تبقى خاصة بالعذراء. الطقس البيزنطي القديم بيحوي القطعة الأولى من سواعي الصلوات ويعقبه الثيوتوكية، إنما التقليد البيزنطي الحالي بيحوي القطعة الثانية فقط ويعقبها الثيوتوكية اللي هي القطعة الخاصة بالعذراء. الطقس الأورشليمي القديم القطعة الأولى وبعدين الثيوتوكية. التقليد القبطي بيحوي القطعة الأولى والثانية بيعقبها الثيوتوكية. التقليد البيزنطي بيحوي القطعة الثانية ويعقبها الثيوتوكية. ده ما يختص بصلوات السواعي في القرن التاسع الميلادي. دي الشواهد اللي قدرنا نتعرف عليها في هذا الوقت. أنا ما جبتش سيرة الإنجيل اللي بيقال، لأن أناجيل السواعي لم تعرف إلا في قرون متأخرة جدا حوالي القرن ال16. فالقطع سابقة في الأقدمية على فصل الإنجيل المقدس. ده ما يختص بالأجبية.